احنا اليوم في حلقة جديدة من حلقات صفحة الفيسبوك. موضوع مهم جدا والكل يعانون منه او الاغلبية، اللي هو الشخير. الشخير بما انه موضوع هو كبير، فراح نحكي على حلقتين. الحلقة الاولى اليوم راح نحكي بها اللي هي مخصصة للاطفال، وحلقة ثانية للكبار. قبل كل شيء لازم نعرف شنو هو الشخير. الشخير هو صوت يحصل نتيجة لتضيق يحدث في المجاري التنفسية، يحدث عادة خلال فترة النوم. هذا فيما يخص الشخير. الأسباب تختلف باختلاف المسبب وتختلف من الكبار عن الصغار. أما فيما يخص الأطفال الصغار يكون السبب عادة إما أنه بسبب تضخم الغدة الخلفية اللي احنا حكينا عليها في حلقة سابقة مع حلقة التهاب اللوزتين، أو أحيانا تضخم الرفوف الأنفية، أو أيضا تحصل حتى في حالة حصول السمنة المفرطة لدى الأطفال، فيسبب بزيادة الكتلة العضلية المحيطة بالمجاري التنفسية ويؤدي إلى تضيق المجاري التنفسية. احنا اليوم راح نحكي أيضا على هذا الموضوع، وهو تضخم الغدة الخلفية اللي عادة تقع خلف تجويف الأنف. من تضخم طبعا تؤدي الى مجموعه من الاعراض انه دائما الطفل يشكو ليلا، دائما الام تشكي انه تقول الابن انه هو تعبان، كثره انه الالتهابات ويتمرض دائما، يكون مصاحب عاده لحصول التهاب اللوزتين الحاد. في حاله عدم الاستجابه للعلاج الدوائي الطفل يكون مهيئ او انه يكون نتحول الى العلاج الجراحي بعمليه بسيطه تتم هذا الموضوع. بنهاية الفيديو طبعا ألفقنا فيديو بعد موافقة الأهل للطفل قبل وبعد، وراح نشوف حتى التغير في نبرة صوته قبل العملية وبعد العملية. بنهاية هذا الفيديو أحب أشكركم وأتمنى الصحة والسلامة الدائمة للجميع. دمتم سالمين. شكرا.